هو الفيديو ده كان مستوحى من فيديو أنا كنت شفته لتوني روبنز اتكلم على The Law of Pattern. كل حاجة في حياتنا ماشية بنظام حتى العشوائية، بس السؤال الحقيقي مين اللي بيكتب النظام ده؟ إحنا ولا النمط اللي اتبرمجنا عليه من زمان؟ تفتكر ليه نفس المواقف بتتكرر حتى لو الأشخاص اتغيروا؟ الإحساس بيفضل هو كأن في كود خفي بيحرك كل حاجة من بعيد. في ناس بتسميه حظ وناس تانية بتسميه صدفة، لكن لو ركزنا شوية هنكتشف إنه النمط أو الباترن نظام شغال جوه كل واحد فينا، بيتحكم في اختياراتنا وردود أفعالنا من غير ما نحس. ولما نبدأ نشوف بوضوح اللي كنا شايفينه فوضى وعشوائية فجأة بيبقى مفهوم. وفي لحظة معينة بنقف قدام المراية مش علشان نشوف شكلنا، لكن علشان نشوف الحقيقة اللي جوانا، ونسأل نفسنا هو أنا اللي بختار ولا النمط هو اللي بيختار لي؟ النمط ده هو الكود الخفي اللي بيعيد نفس القصص لحد ما نكتشفه ونكسره ونخلق واحد جديد بإيدينا. خلينا نكتشف مع بعض سر القوة الحقيقية، مش إننا نسيطر على كل حاجة، لكن إننا نشوف ونختار بوعي. أول خطوة إنك تبدأ تشوف النمط، لأنك طول ما أنت مش شايفه هو اللي بيشغلك مش العكس. كلنا عندنا أنماط متكررة، نفس الطريقة اللي بنهرب بيها من الوجع، نفس نوع العلاقات اللي بنختارها، نفس رد الفعل وقت الخوف أو الفشل. الوعي بالنمط هو بداية الحرية. بمجرد ما تلاحظ إنك بتعيد نفس الردود المشهد بيتغير، بتشوف نفسك من جوه وتشوف نفسك وانت في اللعبة وهي شغالة. توني روبنز قال things look like chaos until you recognize there is a pattern. يعني الحياة بتبان على إنها فوضى لحد ما تشوف النمط اللي بيربط الأحداث كلها، وساعتها بتفهم إن اللي كنت فاكره ضدك هو اللي بيخدمك. كل موقف، كل وجع كان بيحاول يقول لك رسالة معينة اللي هي شوف واوعى. تاني جزء في الموضوع بعد ما نشوف النمط اتعلم تستخدمه، وده معناه إنك تغير اتجاه الطاقة بدل ما تقاومها. برضو توني روبنز كان بيقول discipline is just creating a new pattern. يعني مش لازم تضغط على نفسك كل مرة علشان تتغير. الموضوع أبسط من كده. مثلا لو دايما بتأجل أو بتفقد الحماس، اعمل تريجر بسيط، عادة تربطها بعادة موجودة أصلا، زي إنك مثلا تبدأ قراية بعد أول كوباية قهوة، أو تكتب 3 جمل امتنان قبل النوم. دي مش تفاصيل صغيرة، دي إعادة برمجة. أنت بتبني باترن جديد مكان القديم، أو تبني نمط جديد بدل القديم. ولما تستخدم النمط ده لصالحك هتلاحظ إن اللي كان اسمه مجهود بقى اسمه تدفق، مش لأنك بقيت أقوى، لكن لأنك بقيت أوعى. ثالث جزء هو إن إحنا نخلق نمط جديد، وده بقى مستوى الإبداع الحقيقي. بعد ما بتشوف وتستخدم ابدأ تخلق باترن جديد من وعيك. الناس العادية بتعيش جوه النمط، لكن الناس اللي بتسيب أثر بيخلقوا نمط جديد. توني روبنز هنا قال The most successful people don't just use patterns, they create new ones. كل breakthrough في التاريخ بدأ من لحظة حد قال فيها كفاية تكرار، أنا هجرب طريق مختلف. لما ستيف جوبز غير فكرة الكمبيوتر، لما عمرو دياب غير الموسيقى الشرقية، أو أي إنسان قرر يعيش على طريقته، كلهم شافوا النمط وبنوا واحد جديد. في حياتك الشخصية نفس القصة. لما بتكسر دايرة الخوف أو الندم، لما بتغير طريقة استجابتك، لما بتختار تتعامل من وعي مش من رد فعل، انت هنا بتخلق باترن جديد، وبيبدأ الكون كله يترتب حواليه. الحرية مش انك تهرب من النمط،
الحرية إنك تصممه بنفسك. في النهاية كلنا عندنا أنماط بتشكل حياتنا، بس مش كلنا عندنا الشجاعة نبص ليها بصدق. النمط مش عدوك، هو المعلم اللي جالك في صورة تجربة. ولما تشوف الرسالة مش محتاج تكرار الدرس. القوة الحقيقية مش إنك تمشي ضد الحياة ولا تحارب كل حاجة. القوة في إنك تفهم النظام اللي شغال جواك وتختار بوعي إزاي تشغله لخدمتك مش ضدك. أول ما تعمل كده، اللي كان فوضى بيتحول لوضوح، واللي كان صدفة بيبقى له معنى. وساعتها تبدأ تحيا فعلا بدل ما إنك تعيش وبس.